جاء عين فيض الله والعرفان يسعى إليك الخلق كالظمان يا بحر فضل المنعم المنان تهوي إليك الزمر بالكيزان يا شمس ملك الحسن والإحسان نورت وجه البر والأمران قوم رأوك وأمة قد أخبرت من ذلك البدر الذي أصباني يبكون من ذكر الجمال صبابة وتعلما من لوعة الحجران وأرى القلوب لدى الحناجر كربة وأرى الغروب تسيلها العينان جاء من غدا في نوره وضياعه كالنيجرين ونور الملوان يا بدرنا يا آية الرحمن أهدى الهداة وأشجع الشجعان إني أرى في وجهك المتهلل شأنا يفوق شمائل الإنسان وقد اكتفاك أولو النهى وبصدقهم ودعوا تذكر معهد الأوطان قد آثروك وفارقوا أحبابهم وتباعدوا من حلقة الإخوان قد ودعوا أهواءهم ونفوسهم وتبرؤوا من كل نشب فاني ظهرت عليهم بينات رسولهم فتمزق الأهواء كاللوثان في وقت ترويق الليالي نوروا والله نجاهم من الطوفان قد هاضهم ظلم الأناس وضيمهم فتثبتوا بعناية المنان نهبا لئام نشوبهم وعقارهم فتهللوا بجواهر الفرقان كسحوا بيوت نفوسهم وتبادروا لتمتع الإيقان والإيمان قاموا بإقدام الرسول بغزوهم كالأعاشق المشغوف في الميدان فدم الرجال لصدقهم في حبهم تحت السيوف أريق كالقربان جاءوك منهوبين كالأريان فسترتهم بملاحف الإيمان صادفتهم قوما كروث ذلة فجعلتهم كسبيكة الإقيان حتى انثنى بر كمثل حديقة عذب الموارد مثمر الأغصان عادت بلاد الغرب نحو نظارة بعد الوجع والمهل والخسران
فجعلتهم فانين في الرحمن. شيئان كان القوم عميا فيهما، حسب العقار وكثرة النسوان. أما النساء فحرمت إنكاحها، زوجا له التحريم في القرآن. وجعلت تذكرة المدام مخربا، وأزلت حانتها من البلدان. كم شارب بالرشف دنا صاحفا، فجعلته في الدين كالنشوان. كم محدث مستنطق العيدان، قد صار منك محدث الرحمن. كم مستهام للرشوف تعشقا، فجذبته جذبا إلى الفرقان. عايت أموات القرون بجلوة، ماذا يماثلك بهذا الشان؟ تركوا العبوق وبدلوا من ذوقه ذوق الدعاء بليلة الأحزان. كانوا برنات المثاني قبلها، قد أسروا في شحها كالعاني. قد كان مرتعهم غاني دائما، تورا بغيد تارة بدناني. ما كان فكر غير فكر غواني، أو شرب راح أو خيال جفاني. كانوا كمشغوف الفساد بجهلهم، راضين بالأوساخ والأذران. عيبان كان شعارهم من جهلهم، حمق الحمار ووسبة السرحان. فطلعت يا شمس الهدى نصحا لهم، لتزيعهم من وجهك النوران. أرسلت من رب كريم محسن، في الفتنة الصماء والطغيان. يا للفتى ما حسنه وجماله، رجاه يسبي القلب كالريحان. وجه المهيمن ظاهر في وجهه، وشؤونه لمعت بهذا الشان. فلذا يحب ويستحق جماله، شغفا به من زمرة الأخدان. سجح كريم باذل خل التقى، خرق وفاق توائف الفتيان. فاق الورى بكماله وجماله، وجلاله وجنانه الريجان. لا شك أن محمدا خير الورى، ريق الكرام ونخبة الأعيان. تمت عليه صفات كل مزية، ختمت به نعماء كل زمان. والله إن محمدا كردافة، وبه الوصول بسدة السلطان.
مطهر ومقدس، وبه يباهي العسكر الروحاني. هو خير كل مقرب متقدم، والفضل بالخيرات لا بزماني. والطل قد يبدو أمام الوابل، فالطل طل ليس كالتهتان. بطل وحيد لا تطيش سهامه، ذو مسميات موبق الشيطان. هو جنة إني أرى أثماره، وقطوفه قد ذللت لجناني. ألفيته بحر الحقائق والهدى، ورأيته كالدر في اللمعان. قد مات عيسى مطرقا ونبينا حج، وربي إنه وأفاني. والله إني قد رأيت جماله بعيون جسمي قائدا بمكاني. ها إن تظنيت ابن مريم عائشا، فعليك إثباتا من البرهان. أفأنت لاقيت المسيح بيقظة، أو جاءك الأنباء من يقظان؟ انظر إلى القرآن كيف يبجن، أفأنت تعرض عن هدى الرحمن؟ فاعلم بأن العيش ليس بثابت، بل مات عيسى مثل عبد فاني. ونبينا حي وإني شاهد، وقد اقتطفت قطائف اللقيان. ورأيت في ريعان أمري وجهه، ثم النبي بقدوتي لاقاني. إني لقد أهيت من إحيائه، وأهن لإعجاز فما أحياني. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني. يا سيدي قد جئت بابك لاهفا، والقوم بالإكفار قد آذاني. يفري سهامك قلب كل محارب، ويشج عزمك هامة الثعبان. لله درك يا إمام العالمين، أنت السبوق وسيد الشجعان. انظر إلي برحمة وتحنن، يا سيدي أنا أحقر الغلمان. يا حب إنك قد دخلت محبة في مهجتي ومداركي وجناني. من ذكر وجهك يا حديقة بهجتي، لم أخل في لحظ ولا في ياني. جسمي يطير إليك من شوق على، يا ليت كانت قوة الطيران. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني.